حبيبي عبود، وين رايح؟ والله عندي هنا شغله بسيطة براس الشارع. اصعد اصعد، خلنا اوصلك وياي. يلا تمام، وانا هم صار لي مده ما شايفك. يلا. خلنا اوصلك، اصعد. يلا. اي والله، هي شلونك؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله، انت شو ماكو؟ بخير. اقول لك عبود، لقيت قطعة ارض وراح اشتريها. اي بيها الخير، بس وين مكانها؟ قريبة علينا، مو بعيدة، امشينا نروح لها. ها عبود، ايش فيك صافن؟ اخوي لا، ماكو شيء، بس خلي يلا مشينا نروح نشوفها. يلا امشي. اخوي، ايش قد نهايتها؟ نهايتها 150 مليون. اخوي، انا اعطيتك عربون، بس اكمل المبلغ اجي اخذها. تمام حبيبي، يصير خير. ايه، خليني اشوفها، واذا طلعت مرتبة ادفع اكثر من علي واخذها. عبود، ايش فيك صافن؟ ها؟ لا، ماكو شيء، ماكو شيء، هيك حالي صافي. خلنا نشوف عبود، صار له كم يوم مختفي، انا راح اشوفه. عبود، عبود. اقول لك علي، شو ما باركت لي؟ على شنو حبيبي؟ غير اشتريت لي قاع. اي بالعافية، والله تستاهل كل خير يا حبيبي. بس انت ما سالتني يا قاع، عرفتها لو لا؟ لا، بس ليش هالسؤال؟ القاع اللي ردت تاخذها، بس انا الرجال زودت له فلوس واخذتها وصارت من نصيبي وباسمي. تحكي صدق انت يا اخي؟ ليش هيك؟ انا جمعت فلوسها وتعبت، وانت كنت تدري بي انا رايده، بس مع الاسف عليك، اذا مني وبي هيك يسوي، لعد غريب شلون؟ يلا يلا بابا، انت عندك فلوس واشتري غيرها. سهلة ويصير خير ان شاء الله. هلا حبيبي عبود، والله الحمد لله، انت شلونك؟ والله عمي انت المختفي، شو ماكو؟ انا اطلع واسال عليكم، تو ماكو، لو تدقون علي لو ماكو اصلا مثلهم. والله انت فد واحد صاير، ذاك اليوم لقيتك انت وعلاوي يم ما ادري جاي تسولفون يم القطعة، ما ادري شو عندكم، الله اعلم. القطعة مال ابو هاني، مع انه بيغشم نفسه فوقاها. ايه يا قطعة قصدك اللي واخذها علاوي؟ انت تحكي صدق؟ لا لا والله جديات تحكي صدق، انت هيك يعني سويت؟ زين انت مو تدري تعبان بالقطعة يريد يشتريها؟ لك بابا هذا جمع دم قلبه وهاي على المود يجيب هاي القطعة، وانت تجي تزايد عليها وتريد تاخذها؟ وانتو الله مفضل عليكم، شنو هالسوالف مالتكم؟ انا عرفت وانا راح اتصرف ان شاء الله، وانا ما اشرف بيش صديق. سهلة سهلة سهلة، الايام بيناتنا وانا اعلمك ان شاء الله. الا هلسك من شواربك، انا اعلمك. يلا انا اعلمك جايك.